الله أعلى وأكبر، الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر. الأخ يسأل الأول عن الجمع بين الصلاتين. الجمع بين الصلاتين هو للحاجة، سواء كان بين الظهر والعصر أو بين المغرب والعشاء كما هو قول الشافعية. أما الحنابلة فعنهم روايتان في الجمع بين الظهر والعصر، ورواية واحدة في الجمع بين المغرب والعشاء. الرواية مشهورة عن أحمد منع الجمع بين الظهر والعصر، هذه رواية مشهورة عن أحمد، وذلك أكثر المنتسبين مثل أحمد يمنعون، وعامة بعض الفتاوى تقصر أخيرا للتمذهب وليس عن دليل، إنما هو جرى على المذهب وأنه لا يجمع بين الظهر وبين العصر، لأن هذا المذهب نعم هو المشهور في المذهب. أما الشافعية فيرون الجمع، وهو رواية عن الإمام أحمد، وهذه الرواية عن أحمد أصح التي هي مذهب الشافعي، لحديث ابن عباس جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء من غير خوف ولا مرض. قيل لسعيد بن جبير لماذا جمع؟ قال سألتني عما سألت عنه ابن عباس، فقال أراد أن لا يحرج أمته. فمعنى هذا إذا كان بترك الجمع حرج فإنه يجمع، إذا كان بترك الجمع حرج فإنه يجمع، وإذا كان ما فيه حرج بمعنى يستطيع أن يؤدي كل صلاة في وقتها بلا مشقة ولا مشقة على أحد من المؤمنين فإنه يؤدي كل صلاة في وقتها. الأصل هو عدم الجمع، الأصل أداء كل صلاة في وقتها، لأن هذا هدي النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان عليه حتى فارق الدنيا، ولأن هذا صريح القرآن. قال الله جل وعلا إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، أي مفروضا في الأوقات. وكما صح عن عمر أنه قال من الكبائر الجمع بين الصلاتين بلا عذر، قال عمر رضي الله عنه من الكبائر الجمع بين الصلاتين بلا عذر. قد صحه ابن كثير في تفسيره على قول الله جل وعلا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون نكفر عنكم سيئاتكم، أورد هذا في الحديث عن الكبائر. الناس اليوم أو كثير من الناس اليوم في الجمع بين الطرفين، طرف لا يجمع أبدا، ولا هو الذي يقول إذا صلوا في الرحال كما هي السنة متواترة عن النبي صلى الله عليه وسلم وأجمع عليها المسلمون. وهذا قد لا يجمع حتى تتهدم البيوت على جماجم الناس، حينئذ يبدأ يبحث في مسألة الجمع. وطبقة يتساهلون في الجمع، أدنى غيب أو رذاذ يجمعون بدون مسوغ للجمع، وهذا غلط. كما أن القول الأول غلط، هذا غلط. الجمع للمصلحة والحاجة، إذا رأى الإمام المصلحة في الجمع، إذا رأى الإمام مصلحة مراعاة لأضعف المأمومين فإنه يجمع، سواء بين الظهر أو والعصر أو بين المغرب والعشاء. وإذا رأى أن المصلحة ما تستطلب هذا، مطر في الصيف مثلا ولا في مشقة والطرق معبدة والناس يصلون إلى المسجد بسهولة وليس معه كبار سن، فمثل هذا ما يسوغ الجمع، يؤدي كل صلاة في وقتها.